عبود عبود. ها. لك لقيت لك عامل براسه 60 حظ. عامل براس 60 حظ؟ إيه. ومن وراك؟ ايه. والله وينه؟ بسرعه، بدي اروح للشغل. لك باوع، لقيت لك شغل ولا تفشلني. والله الجو حار، لو عسان بدبي جا كله. يا طويل العمر تعال. يا حسين، يا معاود، لك هذا وين صار؟ روح. ها استاذي. ولد، صار ساعة صيح عليك ما تسمعني. من كنت اتخايل. ايش تتخايل ولد؟ طالب دبي. okay، لو دبي، تعال ولد، تعال، مو بزعتني. استاذ، والله بعد ما عيدها، والله بعد ما عيدها. ولك والله موتتني، مو شنو ما تعيدها؟ عندك امتحان ودور ثاني حتى ما تعيدها. ولك بزعتني، شغلتك صباغ ما فادت، شغلتك تنظيف ما فادت، شغلتك فيتر، ولك دراجة.